السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم اوبسكيور وحلقة جديدة من برنامجكم اكسو موفيز. بنرجع مرة تانية لعالم السحر والشعوذة بتاع هاري بوتر، والتاني حلقة على التوالي بنتكلم في السحر. البداية المبتذلة. بغض النظر عن الهبل اللي فات ده، معانا النهاردة فيلم فانتاستيك بيستس اند وير تو فايند. اسمه طويل فشخ اصلا بس مش مشكلة عادي يعني. الفيلم بياخدنا مرة تانية لعالم السحر بتاع هاري بوتر، بس قبل 70 سنة من احداث الفيلم، تحديدا سنة 1926 اللي هي السنة اللي اتولد فيها فولدمورت. على فكرة كانت سنة سودة باين عليها كده، بس لو كنت فاكر ان الفيلم ده جزء او تمهيد او له اي علاقة بقصة وافلام هاري بوتر تبقى غلطان. كل الموضوع انه نفس العالم السحر. نيوت سكامندر هو ساحر من بريطانيا بيصطاد الوحوش وبيجمعها في شنطته، ما تسألش ازاي عشان معرفش. نيوت بيروح رحلة لأمريكا علشان يجيب حاجة كده للحيوان عنده، لكن بيواجه مشاكل غير مرغوب فيها، أكبرها إن شنطته بتتبدل مع واحد تاني، والتاني ده بيفتحها وبيهرب منه وحوش في العالم الجميل الكيوت ده كله. دي القصة المبدئية، لكن لو شفت الفيلم هتعرف إنها أعمق كتير. الفيلم بيتميز بالغموض جدا، يعني انت عشان تفهم الفيلم وعمقه الدرامي وتعرف ايه المشكلة الأساسية غصب عنك هتستنى لآخر الفيلم، لأنه بيوضح كل حاجة خطوة بخطوة لآخر نفس في الفيلم، وإن كل اللي نعرفه قبل ما ندخل هو بس قشور للقصة. الفيلم طبعا من كتابة نفس الكاتبة بتاعت أفلام هاري بوتر جي كي رولينج، وإخراج ديفيد ييتس اللي أخرج آخر 4 أفلام من سلسلة هاري بوتر، بالإضافة ل The Legend of Tarzan مؤخرا يعني. معانا في دور البطل سكامندر الممثل إيدي ريدمان اللي كان اختيار جي كي رولينج الأول، ومعاه دان فوجلر في دور كولسكي الراجل اللي اتبدلت شنطته مع سكامندر وبيرافقه طول الفيلم. وده بقى الضحك كله في الفيلم، دمه خفيف وشايل الكوميديا اللي في الفيلم كلها لوحده تقريبا. معاهم كولين فيرل في دور جريفز اللي هو تقريبا محقق سحري أو حاجة كده تبع العالم السحري بتاعهم، بس دوره كبير جدا هتعرفوه في آخر الفيلم. كاثرين واترسون في دور تينا اللي شغالة في مجلس السحر الأمريكي، ومعاهم جوني ديب في دور جريندوالد. ظهر في لقطة واحدة بس لكن بتمهد لأجزاء الفيلم ال5. أيوة هم 5 أجزاء، والتاني لسه هيبدأ في 2018. بس عموما بدام السلسلة طويلة وفي سحر وبتاع، لازم تتوقع إن بيبقى فيه واحد زي فولدمورت كده في أفلام هاري بوتر، وده بقى دور جوني ديب، مش هنقول أكتر من كده. كان برضو في أليسون سيدول في دور كويني أخت تينا، وكان مترشح مكانها داكوتا فانينج، سيرسي رونين، وكريستين ستيوارت، ليلي سيمنز، لكن هي اللي أخدت الدور في الآخر. كانت لطيفة والله، مش وحشة زي ما الناس بتقول، مع إنها مش ممثلة قوي أصلا، هي بتاعت ساوند تراكس وموسيقى وأغاني وكده يعني في الأساس، لكن هي كانت اختيار المؤلفة الأولى. هنقول إيه بقى. وقام بدور كريدنس الممثل إزرا ميلر اللي هيقوم بدور ذا فلاش في أفلام جاستس ليج، ودوره في الفيلم بتاعنا النهاردة مهم جدا جدا. الفيلم بيعرفنا على مجتمع السحر الأمريكي اللي مختلف عن نفس المجتمع البريطاني اللي اتعرفنا عليه في أفلام هاري بوتر، يعني انهم بيقولوا على غير سحريين نون ماجيك، يعني مش زي ما بيقولوا عليهم في بريطانيا انهم بيقولوا موجلز، او ان المدرسه هناك اسمها إلفرمورني زي هوجورتس كده هناك في بريطانيا. حبيت بصراحه انهم دخلوا في الفيلم على طول، اللي هو مش لسه هيقعدوا يشرحوا السحر من الاول. بس ما تفهمش غلط، حتى لو مش شايف سلسله هاري بوتر هتفهم برضو عادي جدا. الفيلم تمت الاشاره له في فيلم من افلام هاري بوتر لما اسم نيوت سكامندر ظهر في الخريطه بتاعت هاري بوتر، وإن عندهم أصلا كتاب بيدرسوه من تأليف البطل سكامندر ومقرر عليهم في المدرسة. ميزانية الفيلم 180 مليون، وحقق لغاية اللحظة اللي أنا بسجل فيها الحلقة دلوقتي حالا 90 مليون دولار. ممكن الأرقام قدامكم تختلف على حسب أنا عملت مونتاج الحلقة نفسه امتى. عموما هو محقق نجاح كبير الصراحة لغاية دلوقتي. حاجات كتير ما اتكلمناش عنها النهاردة في الفيلم زي الأوبسكيورس ودور كريدنس في الفيلم، وموضوع جيل سالم التاني هو وجوني ديب، بس لو اتكلمنا فيها هنبقى بنحرق حاجات كتير وبنبوظ عليكم متعة الفيلم نفسه. بس كده كده الحاجات دي غالبا هتتقدم بشكل منفصل في الأجزاء الجاية إن شاء الله، ده لو فضلنا عايشين يعني. ال5 أفلام برضه مش كتير. لو حد عنده أي استفسار أو أي حاجة يعني يقول في الكومنتس تحت، واعملوا لايك بقى وشهيصوا الفيديو بقى وكده. سلام عليكم.